في شبكات لاسلكية حوالينا كتير، زي شبكة الراديو، شبكة القمر الصناعي، شبكات الاتصال الخاصة بالطائرات المدنية والحربية، شبكات المحمول واللي بنسميها الجي اس ام أو جلوبال سيستم موبايل، واللي صدر منها كذا جيل زي ال1 جي وال2 جي وال3 جي وال4 جي وأخيرا ال5 جي اللي أكبر سعة تراسلية في نقل البيانات. عندنا كمان البلوتوث وعندنا الانفراريد، واللي اشهر استخدام ليه في اجهزه الريموت كنترول اللي بنستخدمها في اجهزه التلفزيون واجهزه الريسيفر. عندنا كمان الواي ماكس، ودي وان تكنولوجي بتختص بارسال الاشارات عبر مسافات جغرافيه كبيره، زي انها بتستخدم في توصيل خطوط التليفون الارضي بشكل هوائي للاماكن اللي بيصعب فيها مد كابلات التليفون الارضيه. اخيرا اكثر التكنولوجيات شيوعا في الوايرلس نتورك هي الواي فاي، ودي اختصار للوايرلس فيديليتي. شبكة الواي فاي بتديني إمكانية الموبيليتي، يعني بتديني إمكانية إن أقدر أتجول بالشبكة داخل المبنى وأغطي المبنى بالكامل بعدد قليل جدا من الأجهزة. في نفس الوقت هي فيها عيب خطير جدا من وجهة نظر تأمين الشبكة، لأن الشبكة وايرلس، إذن فهي معرضة للتنصت، معرضة للتداخل، وبتكون بشكل عام الشبكات اللاسلكية أقل في تأمينها من الشبكات السلكية. نقطتين هنهتم بيهم عن الواي فاي تكنولوجي: الفريكونسي رينج اللي بتشتغل فيه والستاندرد اللي ماشي عليه. أولا الواي فاي تكنولوجي بتشتغل في الفريكونسي رينج أو الحيز الترددي بتاع 2.4 جيجا هرتز أو 5 جيجا هرتز. الرينج ده من ضمن الرينجز بتاعة الاي اس ام باند، Industrial Scientific Medical Band، وده باند أو حيز من الترددات المشتركة والمخصصة عالميا للاتصال عليها دون شرط وجود رخصة، يعني مفتوح للتراسل عليه للأغراض الصناعية أو الأغراض العلمية أو الأغراض الطبية. ثانيا الواي فاي تكنولوجي بتخضع للستاندرد 802.11، وهو ستاندرد وضعته منظمة الاي تريبل اي، مختص بشبكات اللان اللاسلكية اللي بتستخدم الهواء كوسيلة نقل الإشارات الكهرومغناطيسية، وصدر منه كذا فيرجن من هذا الستاندرد، أنواعها A, B, G and N، وده بترتيب صدورها، وأحدثها طبعا ال N. الفرق بين كل ستاندرد والتاني هو المدى الجغرافي للتغطية بتاعته، يعني كل ما بنحدث في الستاندرد كل ما بنغطي مدى جغرافي أعلى، وكل ما بنقدر نبعت معدلات أكتر من البيانات وسرعات أكتر من الداتا. فمثلا أقصى سرعة لنقل البيانات في ستاندرد A هو 54 ميجا، بينما في ستاندرد N قدرنا نوصل لسرعات 600 ميجا. ولسه في فيرجنز تانية بتصدر أحدث في الواي فاي ستاندردز. بكده نكون انتهينا من الواي فاي تكنولوجي، أهم تكنولوجي في الوايرلس نتورك. في نوعين للوايرلس نتورك تقدر تعرف الفرق ما بينهم في الاتاتشد فايل بعنوان Infrastructure versus Ad Hoc Network. كمان ممكن ترجع للإنفوجرافيك الخاص بتشابتر 1 عشان تراجع كل المعلومات الخاصة بالترانسميشن ميديا، أنواعها واختلافاتها واستخداماتها في شكل جدول مبسط.